السلام عليكم. العيد ماشي عند كلشي بحال بحال، كاين اللي كيفرح كيتزوق يشري الحلوة، وكاين اللي عنده في قلبه واحد الغصة. العيد كيقلب علينا المواجع، كتشوف الناس كيضحكوا وانت عندك واحد البلاصة ناقصه في قلبك، البلاصة ديال شي شخص عزيز كان كيعطي العيد النكهة ديالو. بحال كتشوف الطبلة ديال العيد وناقص هذاك الكرسي العزيز، بحال لابس لبسه ديال العيد وناقص هذيك التعنيقه، بحال كتسمع التكبيرات وناقص واحد الصوت. كنفكر في اللي فقدوا والديهم الله يرحمهم، او خوتهم، او الوليد كانوا كيتسناوه يجي يكمل معاهم فرحه ديال العيد. كنفكر في الناس اللي بعاد وما قدروش يعيدوا مع والديهم وحبابهم. كنفكر في اللي فارقتهم الايام او اللي عطاتهم الايام بالظهر. ومع ذلك العيد كيبقى عيد، كيبقى فرصة اننا نبكيو، ندعيو ونتصالحوا مع الذكريات، وكيبقى فرصة اننا نفرحوا على قد القلب ونعطيو الحب للناس اللي دايرين بينا. وماشي ضروري العيد يكون كله ضحك وفرحه، بعض المرات خصنا نكونوا غير صادقين مع الاحساس ديالنا ونتفكروا الشخص الاخر ونقولوا ليه توحشتك ومبروك عيدك غير بالدعاء. ايوا مبروك عيدكم تنتوما. انا وفاء وهذا كلام نساء.